يابا شلونكم؟ حتى نسوي سكالوب لحم مثل المطاعم ايش راح نسوي؟ راح نجيب قطعتين لحم بقري نخليهم على التختة. لا دقيقة، شيلوهم حطوهم بصفحة، مسحوا التختة مالتكم كلش زين، خلوا قطعة نايلون. اوكي هسه راح نعيد. يابا حتى نسوي سكالوب بقري راح نجيب قطعتين لحم بقر خليهم على التختة فوقها نايلون. اي هسه تمام. هسه راح نرجع نغلفها بقطعة ثانية نايلون على الوجه. وهسه راح نجيب شاكوش مالتنا وينه هياته، وراح نستعمل الطرف الناعم مو الخشن. اوكي، باستعمال الشاكوش راح نشبع كتل اللحم الى ان يصير عندنا قطعة خفيفة، وهذا راح يخلي اللحم مالتنا لين. واكيد نفس الشيء راح نسوي بالقطعة الثانية الى ان يصير عندنا قطعة خفيفة. هسه راح نشيل النايلون مالتنا عشان صاروا قطعتين كلش خفاف ونفتحوا وصاروا قطع كبار همينة. لازم هيك حتى شنو يستوون عندنا بالزيت. بعدها راح نجيب القطع اللحم المطروقة نخليها على التختة، راح نخلي على كل وجه ربع طن ملح وربع طن فلفل أسود، ندوسهم كل زين، نقلبهم ونعيد ربع طن ملح ربع طن فلفل، ونشيلهم ونخليهم على صفحة الملح يدخل ويتبل هذا اللحمات. هسه راح نحتاج ماعونين كبار. أول ماعون راح نطق بيه بيضة، نخلي فوقها رشة زينة فلفل أسود ونخفقه كلش زين. ما يكفي بيضة واحدة، خلي نجيب بيضة ثانية نطق بيه بيضتين نخفقهم. تمام هسه صار عندنا بيض كافي. المعون الثاني راح اخلي بيه فتات مال خبز او فتات مال صمون. انا دا استعمل هنا نوعية يابانية اسمها بانكو بريدي كرامز، تكون الفتات مالتها شوية خشن ينطينا فول كريسبي. اذا ما عندكم اي فتات خبز يشتغل، بس اني لان دا اسوي فيديو فلازم شوية افيك عليكم، سامحوني. اخر شي راح نجيب الصحن ثالث مثل هذول الصحنين، وراح نخلي بيه كمية زينة من الطحين. ايش راح نسوي؟ راح نبدل البيض بمكان الطحين، يعني راح نبلش اول شيء بالطحين بيض فتات خبز يصير عندنا مثل المعمل. بما تتبل قطعه الستيك مالتنا كل زين راح نجيب فطور، راح نقطعه شرايح خفيفه بهالشكل هذا. انا دا استعمل هنا فطور ابيض، اي نوعيه فطور تشتغل. واللي راح يستعمل فطور مال القواطي لازم يغسله كلش زين شويه ينشفه وبعدين يشرحه شرايح بهالشكل هذا. اتفقنا؟ هسه راح اجيب فص واحد مال ثوم، راح اضربه ضربه واحده بالسكينه اقشره وراح اشرحه شرايح خفيفه. جدر راح اخلي بيه كميه الزبده مالتنا. سيقول لك هاي الزبده مالتك شلون مخليها بالجلاس؟ استعملت من عندها شويه للكوكيز اللي سويت لكم اياها لايف على انستغرام، ضل من عندها شويه راح استعملها هسه بهاي الوصفه. المهم زبده بجدر، وراح نخلي الزبده مالتنا على حراره شويه عاليه حتى جزيئات الحليب مالتنا تتكرمل ويصير لونها بني ويصير عندنا زبده برنوازيت حكي الانجليزي. هسه راح نلحقها ونخلي فصات الثوم فص واحد هو، نخلي كمية الثوم، قلب الثوم شوية وراح تشوفون انه الريحة مالته راح تطلع. راح نخلي فوقها ربع مكعب مرق مال دجاج ويا زبدة، وبعدها راح نلحقها بكمية الفطور مالتنا الى ان نحمسهم كلهم كلياتهم سوية كلش زين. واكيد ما ننسى نخلي وياها نص طن ملح، وخلي فوقها من ربع طن فلفل اسود. هنا عندي تقريبا خاشوقتين كبار طحين راح نخليهم فوق كمية الفطور، وراح نحمسهم كلش زين حتى هاي نكهة الطحين كلها تختفي. خلي فوقهم كمية زينة من المي الحار وخليهم يغلون الى ان يصير عندنا صوص كلش ثخين والنكهة مالته تخبل. شلون صار؟ خلي نذوقه. رهيب يا جماعة. شيلوه خلوه على صفحة من نحتاجه نستعمله. بالقلاية الهوائية راح اجيب اخلي بيها بطاطا مجمدة من هاي الجاهزة ونشيلها نخليها الى ان تستوي عندنا البطاطا. نرجع للستيك مالتنا، راح ناخذ قطعة لحم نشيلها نخليها بالطحين ونغطيها بالطحين يمنى يسرى فوق جوا، كل الاتجاهات لازم تكون متغطاية زين. بعدها ننثر كمية الطحين الزيادة مالتنا ونشيلها نخليها وين؟ بالبيض. ولوثوها كل زين بالبيض حتى شنو فتات الخبز يجلب على اللحم كل زين وما يقعدنا بالزيت. وبسرعة راح نشيلها نخليها وبعد سوينا والله جبنا العيد، خليها بفتات الخبز ونلوثها كل زين مثل ما قلنا لكم. أول قطعة صارت جاهزة راح نشيلها ونخليها بصفحة. وهسه راح نرجع نسوي هاي العملية لكل قطع الستيك اللي سويناها احنا. بالملاحظة دا احكي عود حكي الفيلسوف العربي الفصيح. نعيد. بالمناسبة بعد ما نلوثها بفتات الخبز هاي نقدر نشيلها ونجمدها ايش وقت ما نحب نسوي سكالوب تكون عندنا سكالوب جاهز ومجمد. يابا هسه تجيبون طاوة جبارة خلوها على الطباخ وتجيبوا هم ربع تانكي زيت فرغوا بيها. تمام شلون صارت؟ هسه خلي الزيت مالتنا يكون حار حرارة وسط بحيث انه نخليها يطلع عندنا الفقاعات هذه، ننزل بيها قطعة الستيك واللي اوي يعني نحطها وندفعها لي قدام، ما نخليها علينا حتى الزيت يطفر. بطتنا بطتكم والله العظيم اعرف كل شيء ما فهمتوا. المهم انتم ديروا بالكم على نفسكم وخلوها بالزيت شويه شويه، وجيبوا وياكم خاشوقه وسووا لها بيستنج. هذا التكنيك يشيلون زيت بالخاشوقه يخلوه فوق قطعة الستيك حتى شنو حرارة من فوق وحرارة من جوا تنطبخ قطعة الستيك
بيرفكتلي، يطلع شيء عندنا يخبل. بعد ما صار لونها ذهبي نقلبها، واذا اكو مكان ما ذهبيه راح نجيب بالخاشوقه زيت ونصب فوقها الى ان يتغير لونها الى الذهبي. ايوه بقى شلون صارت. ملاحظه وقت الطبخ مالتها 3 دقائق الى 5 دقائق، مو اكثر ولا اقل ما مستويه، اكثر تصير عندكم يابسه. شكرا. راح نستمر ونقلي باقي الكميه مالتنا. ملاحظه الزيت هذا نقدر نستعمله 3 مرات، بس بين مره ومره لازم نصفيه كل زين وما نبقي بيه اي قطع او شوائب. انا احب اخلي قطعه كلينكس واصب الزيت بيها وراح تمر يصفى عندنا الزيت تماما. استعمله 3 مرات وبعدين نذبه. شكرا. هسه بصحن التقديم راح نجيب البطاطا اللي خليناها بالاير فراير. يباه طلعت تخبل. وهسه يمها راح نخلي قطعه سكالوب جباره، هاي وحده، والثانيه همينه راح نخليها. اكيد كلب ليش تعيط وما نسجل صوت؟ اوكي اسف. المهم نخلي قطعه سكالوب على الصحن. وهسه راح نحط الصوص على جهه وحده، انا احبه على جهه وحده مو كلش مغرق الستيك حتى يبقى عندنا كرانشي كريسبي يخبل. هذا سكالوب مالتنا صار جاهز ويا مشروم صوص. هسه راح اترككم مع فقره التذوق. يا الله بسم الله. نبلش اول شي بالبطاطا. طيبه مو اي سويتها جاهزه. هسه راح نبلش بالشغل العدل. نقص شويه ويا الصوص. بعوي الاستواء مالتها فل استواء، لا حد يقول لي ما مستويه، فل استواء. تشوفون شلونها؟ بسم الله. تدرون شنو؟ شوية ملح، شوية. خليها بالصوص اشبعها. توب. يابا دقيقة نفطر. طيب يابا شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفة. في مال الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.